اكشن. عرس مين اليوم؟ زيز وميرز؟ لا، ريال. ريال وزياد. ميريال. زياد. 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 ميريال. موريال. زياد. ميريال. ميريال. زياد. موريال. زياد. زياد. موريال. زياد. ميريال. زياد. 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 موريال. ميريال. زياد. ميريال. زياد. زياد. ميريال أكيد. زياد. موريال. ميرز. ميرز رح اشتاق لك كثير. زياد انتبه لنا عليها، okay؟ لابقين لبعضهم. Un de mes trois trésors. بكملوا بعضهم. مبروك، love you كثير كثير و good luck. ميرز شو عامل الليلة؟ يلا رحنا سوشي؟ ان شاء الله التقى ببنت مثل كوزينتي. اتمنى لها كل التوفيق لها ولزياد. بوكيه؟ لشو؟ ما انا تجوزت. زمرنا. شو بدك فيه؟ مريمي. تعرف شو بدها؟ بدي منها لموريال ما تعمل مثل اختها الكبيرة، بدي اياها تسلم مفتاح البيت. نصيحة حكيم، زياد شو ما بتطلب منك موريال لازم تعملها. موريال نامي بكير وشوفي الصحة كيف بتصير. شو بدك فيه؟ اسألي مجرب ما تسأل حكيم. موريال شو ما بده زياد بتعملي له. موريال انا بطمنك انه انت مجوزه شاب كثير حريص. يلا بشرفك اعملي لنا شي روح هلا. انا بلبنان هين هين عندي عرس اختي، شو بدنا؟ لك ايه ايه موريال وزياد ايه، لك يلا 4 ساعات وبيقطعوا. بتمنى لك كل شيء حلو. بتمنى ما تكون كل الوقت تفتش على البيت وتقعد بالبيت اكثر. برافو موريال على achievement. زياد، حابين نرحب فيك بجمعية الزهورة، ومشان هيك رح اطلب منك عمو معروف تعبي لنا هول ال application. Merci. زياد اسأله إذا هو مقدم application. ما حدا نصحك، ما حدا نبهك، ما حدا قال لك انه إلنا زمان ناطرين هالساعة. Je vous embrasse, gros bisous et à bientôt. Bienvenue dans la famille Muriel. Plein de bisous. شغلة وحيدة كانت اخذت له كل عقله وكان عتلان همها هي تياب ال enfant d'honneur وال centre de table. هول الشغلتين كانوا كل الوقت على راسه اخر شهرين، وكل ما نحكي بموضوع العرس هذا الشيء الوحيد اللي كان عتلان همه. هيدي مش انا، هيدي موريال هي وصغيرة. يعني لك شيء هذا الجارور؟ زياد هلا خلصوا ايام، طالع على بالي انزل على مونبلييه، يلا باخذ اول طيارة بنزل. هلا احاديثنا رح يصيروا، ايه هالصبي مدري شو بيه عم يوجعوا بطنه. حدا بعد بيتجوز بهالايام. Welcome to the كرباج club. مش المدعو زياد جان كرباج؟ والدتك غادة، مواليد 1982، سجل 59 زبوغة. بهنيك، بس خليلي عينك على موريال، ما تنسى العدالة سهرانة. يلا يلا لموريال وزياد couple يلي لقيوا لهوب بباري وأخذوا معهم على لندن وجبونا على بيروت تنكون معهم بعرسهم. صار فيي اقول هلا بعد كل هالسنين انه صار عندي بنت على ثلاث شباب. Cœur comme ça. Je t'aime, mon parrain d'amour. Félicitations, vive les mariés. بحبها وبحب زياد. موريال نحن ناطرينك بلندن تنرجع كلنا مجموعين ومبسوطين. حبيبي شو رايك تكدي معك بانشا على لندن؟ ماما بتروحي على لندن؟ اوعى تنسى بترجع لبنان. انا اذا بدي ارجع اتذكر كل شيء عشته معك من ايام مدرسه لهلا صار ما رح بقى لك ولا كان. Love you.